بحلب مدينتي. لسه عم صور. هذا الشيء اللي عم بخلي معنى لوجودي. ما حدا منا كان عنده أي فكرة دكتور حمزة كيف رح تتغير حياتنا للأبد. حمزة أنا حامل. سما سما. سما، عملت هالفيلم مشانك. بدي إياك تفهمي شو اللي كنا عم نقاتل مشانه. أنا بحبك كثير أكثر من أصلا في ضرب كثير اليوم. سما، أنا بعرف إنك عم تفهمي شو عم بصير. بقدر شوف هالشي بعيونك. ما عم تبكي مثل أي طفل عادي. وهذا الشي اللي عم يحرق لي قلبي. قبل أنا خلصت المشفى. أنت جوا. سما، رح تسامحيني؟